الله يخليكم حاولوا تعقلوا على هاد التسميات بربعه بهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va travailler sur le résumé du chapitre 3 de la boîte à merveilles. Avant de commencer, يعني قبل ما نبداو غادي خصنا نعرفوا بأن le chapitre 3 هو آخر chapitre في la saison de l'hiver. يعني في la boîte à merveilles chapitre 1, 2 و 3 ثلاثة بهم كانوا في l'hiver. هذا هو آخر chapitre اللي كاين في la saison de l'hiver يعني فصل الشتاء. Donc, avant de commencer le résumé du chapitre, وجدت لكم هنا les points essentiels اللي غادي نتريتيو qu'on va traiter. يعني هادو النقط المهمة اللي عندنا في chapitre 3 اللي غادي نتكلموا فيها بدقة أكثر. Donc, on va commencer par le premier point, l'atmosphère dans le مسيد. يعني الأجواء داخل المسيد وكيهضر لنا على الفقيه وهذا. Donc, deuxième point, عندنا l'achat de la lampe à pétrole. يعني الشراء ديال داك الفانوس او لا لامب كيقولوا لها اللمبه ديال الضوء. Alors par la famille bien sûr de Sidi Mohammed. Le troisième point, la disparition de Zineb يعني اختفاء زينب. من بعد غادي ندوزو le retrouvailles de Zineb يعني لقاو زينب. من بعد l'organisation d'un repas de remerciement à Dieu. يعني la famille de Zineb a organisé يعني نظمات واحد الوجبة ديال صدقة ك remerciement يعني شكر لله تعالى لأنهم لقاو زينب. Alors on commence par le premier point. Après 2 jours et demi de repos et de convalescence, le narrateur va au Msid le vendredi après-midi. Alors, après 2 jours et demi, يعني من بعد يومين ونصف من الراحة ومن النقاهة. فترة النقاهة هي ديك الفترة اللي كتجي من بعد المرض فاش بنادم كيبدا يتعافى. إذا لو ناراتور سيدي محمد مشى للمسيد في الجمعة بعد الزوال. وكيف كتعرفوا راه سيدي محمد ايتي غريفي باغ ان شا يعني تخبش من طرف واحد القطة خداها سبا وباباه قال للوالدة ديالو لا بلا ما يمشي سيدي محمد للمسيد. الوغ جلس في الدار، ماما هنا تخلاتو جلس في الدار وجلس يومين ونص يعني جلس يوم الأربعاء والخميس ونص نهار الصباح ديال الجمعة. الخميس اصلا ما كيقراوش فيه، الاربعاء راه خداه روبو، ونصف النهار الجمعة الصباح نورمالمون ما كيقراوش حتى لابريميدي عاد كتبدا الدراسة من بعد صلاة الجمعة. Alors après le narrateur critique le faqih comme un personnage sévère et autoritaire. إذا هنا لو ناراتور بدا كيكريتيكي لنا الفقيه يعني بدا كينتقد الفقيه كشخصيه كوم ان بيرسوناج بحال واحد الشخصيه اللي هي سيفير يعني صعيبه اي اوتوريتير يعني سلطويه. Après, bon, la fin des cours est un moment de délivrance et de soulagement pour lui. Alors pour Sidi Mohammed النهاية ديال الدروس يوم الجمعة في المساء بالنسبة ليه دائما نهاية الدروس هي واحد اللحظة ديال الحرية وديال الراحة، عاد كي يتنفس كيقولوا عاد كي يلقى راحته، عاد كي يرتاح من الدراسة ومن الفقه وكيلقى راحته. De retour, le point qui suit, de retour à la maison, le garçon est ébloui par une lampe à pétrole dans la chambre de Fatma Bziwiya. Alors, في اللحظة الرجوع ديالو من المسجد يوم الجمعة كيف قلنا الرجوع ديالو للمنزل الوليد سيدي محمد مندهش من
وعجباتو بزاف واحد لا لامب ا بترول، يعني واحد اللامبه، واحد الفانوس في المنزل او في البيت ديال فاطمه البزيويه. منين دخل البيت فاطمه البزيويه شاف ديك لا لامب هكاك شاعله وعاطيه الضو بزاف وعجباتو بزاف، ودخل عند ماماه بغا بحالها. Après le dîner, la mère jalouse demande à son époux d'acheter une lampe pareille. Le matin du jour suivant, il l'envoie avec son apprenti. Alors, من بعد العشاء، من بعد الوجبة ديال العشاء، لا مامون جالوز هنا كتحس بالغيرة، لان منين شافت هذاك الضو هكاك مجهد عند فاطمه البزيويه قالت لها واش عندك شي حفله، واش حيت شافت الضو بزاف حسابها راه مشعلين الشمع بزاف الشمع، حيت كانوا كيضويوه بالشمع في ذاك الوقت، ولكن هي قالت لها لا ما عنديش الشمع، راني ما عنديش زعما شي حفله ولا هذا، راني شريت هاد لا لامب بترول. و الوغ لا مامون جاتها الغيره، الوغ طلبات من الزوج ديالها باش يشري لها حتى هي واحد لا لامب باغي، واحد اللامبه بحال هذيك، واحد الفانوس بحالو. الوغ في الصباح لو ماتان دو جور سويفون il l'envoie avec son apprenti، يعني في الصباح ديال اليوم الموالي الاب شرا ديك لا لامب بترول وصيفطها مع المتعلم ديالو. On passe au point qui suit. Un événement imprévu s'est produit. يعني وقع شي حدث اللي هو غير منتظر وقع لنا. شنو هو؟ Donc Zineb disparaît lorsqu'elle accompagne sa mère à un baptême. Alors زينب اختفت منين رافقات الأم ديالها لواحد الأسبوع. Toutes les femmes du quartier viennent réconforter sa mère. Alors النساء كلهم ديال الحومه ديال الحي جاو باش يواسيو la maman de Zineb. Elles se mettent à pleurer et à se lamenter sur leur misère. ايوا ولقاوها مناسبه النساء باش بداو يبكيو وبداو يتباكاو على الظروف والميزيريه والعيشه الصعيبه اللي كيعيشوها. Cette disparition réjouit le narrateur qui n'aime pas la fillette. هاد لا ديسباريسيون ديال زينب، يعني الاختفاء ديال زينب، راه بالنسبه لو ناراتور سيدي محمد حاجه مزيانه، راه عجبو الحال منين اختفات، ولانه كيكره il n'aime pas la fillette، يعني كيكره هاد البنيته هادي اللي هي زينب. Alors le point qui suit, Lalla Zoubida et Fatma Bziouia se dirigent vers Moulay Idriss pour l'implorer de venir en aide à la famille de la disparue. يعني لالا زبيدة وفاطمة البزيوية مشاو لمولاي إدريس pour l'implorer، يعني باش يطلبوه يعاون، يجي يكون في عون لا فامي، العائلة ديال البنيته اللي تلفات، العائلة ديال زينب. Les deux femmes la retrouvent. La retrouve alors les deux femmes la retrouvent dans un asile, c'est la maison des Idrissides, Darqeton, la maison des orphelines. Alors هاد les deux femmes يعني فاطمة بزيوية ولا لالا زبيدة la maman du narrateur لقاو زينب فاين dans un asile، في واحد الملجأ. هذا الملجأ فاس كنسميوه ملجأ وكنسميوه لا ميزون دي زيدريسيد، الدار ديال الأدارسة الشرفة الدريسيين. داروها الدار لمن داروها لي زورفولين، اليتيمات، البنيتات اليتيمات. الوغ تما لقاو زينب، لقاوها في لا ميزون دي زيدريسيد، لا ميزون دي زورفولين كنسميوها حتى الدار ديال اليتيمات، وكنسميوها حتى دار قيطون. الله يخليكم حاولوا تعقلوا على هاد التسميات بربعه بهم. Bon, ils ont retrouvé Zineb dans un asile، يعني ملجأ
la maison des Idrissides, الدار ديال الأدرسة. دار قيطون, la maison des orphelines, دار اليتيمات. Alors, le dernier point, le jeudi suivant, Rahma organise un repas pour les pauvres. Alors, آخر نقطة عندنا هنا في هذا الشابيتر 3. الخميس الموالي رحمة نظمات واحد الصدقة، واحد ان روبا يعني وجبة الفقراء واليتامى وجمعاتهم ودرت لهم واحد لو روبا اون غيز دو ريميرسيمون ا ديو، من اجل الشكر لله تعالى لانهم عاد لقاو زينب. Ils ont retrouvé Zineb, donc elle est fière, فرحانة بنتها حيت لقاتها ودارت هاد لو repas pour les pauvres. Le père de Zineb a invité une horde de mendiants aveugles. Le père عاوتاني بالفرحة ديالو خرج وعرض على واحد الجماعة كبيرة ديال واحد لي مونديون، ديال واحد السعاين اللي كيسعاو في الزنقة، السعاين اللي ما كيشوفوش، عميين، كيكونوا موجودين في المدينه القديمه بشحال هادي فاس، كتلقى جوج ثلاثه غاديين اون جروب، هو كاع جمع كاع لي جروب اللي لقى ديال لي زافوغل ديال العميان، السعاين العميان، وجمعهم وجابهم حتى هما الصدقه. Après le départ des cheminots, Rahma invite les voisines et leur sert des mets délicieux. يعني après من بعد الخروج والذهاب ديال هاد لي شومينو كنقصدوا بهم لي مونديون افوغل، كنقصدوا بهم لي بوفغ، كاع ديك اللي كيسعاو الفقراء. و رحمه اش دارت؟ الانفيت لي فوازين يعني عرضات على الجارات ديالها وقدمت لهم اطباق لذيذه، كي كنقولوا فاس حطات لهم حطات مزيانين يعني دي مي ديليسيو. Le narrateur mange avec Zineb. Donc le narrateur كتعرفوا كيكره زينب، ولكن منين جات الماكله راه جا جلس معاها، دونك كلا مع زينب. Le soir, il vide sa boîte à merveilles et se met à rêver. يعني في المساء يعني في الليل عاوتاني خوا هذيك لا بواط ا ميرفي ديالو وبدا عاوتاني كيحلم. كيف كتعرفوا سيدي محمد بيرسوناج اللي هو غيفور et il a un penchant pour le rêve et l'imagination، عنده ميول الأحلام والتخيلات. نتمنى أنكم تكونوا استوعبتوا معايا مزيان هذا لو شابيتر 3، وفي انتظار أنني ندير لكم شابيتر 4. نتمنى أنكم تدعمونا بلي لايك باش وبالبارتاج، وما تنساوش جرس التنبيهات باش توصلوا ان شاء الله بكل جديد، ونتمنى لكم مزيد من التفوق والتألق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.